لمدة 3 سنوات. تخصصي باللغة الإنجليزية. أريد أن أتعلم لغة أخرى غير اللغة العربية. أصاب القصف عندما القنابل، حتى عندما كنت أذهب إلى الجامعة. استمرت الجامعة، ولكن كان الوضع جدا خطر. حتى أنت نائمة لا تستطيعين الشعور بالأمان. من سوريا، أعيش في كوريا. أتيت منذ 3 سنوات. بسبب الحرب في سوريا زوجي يعمل هنا، أتيت إلى زوجي. لذلك عندما اندلعت الحرب أتيت إلى كوريا. الوضع في سوريا لا يسمح ليعود زوجي. الذين لم يخرجوا سيتم تجنيدهم إلى الجيش. يوجد ربما يقتل أيضا. عشت مع أهلي ثم أتيت إلى هنا عندما توفى أبي. توفي بسبب الحرب. عندما نكون في منازلنا تسقط دائما القنابل والقذائف. صعوبات في الخروج. لا، عندما حتى أنت في المنزل تخافين من القذائف والصواريخ. حتى أنت نائمة لا تستطيعين الشعور بالأمان. أشتاق دائما إلى سوريا، ولكن أخاف الرجوع إليها. قلنا عندما تنتهي الحرب سنعود إلى سوريا، ولكن لا نعلم متى. لم أضع أي توقعات فقط سأذهب إلى كوريا لأعيش بها. في سوريا نشاهد جدا المسلسلات الكورية. حضرت جدا مسلسلات كافي برنسس في سوريا وفي الدول العربية بشكل عام، لأنها بسيطة، ليست كقصص وجميلة وفيها تغيير. بدأت أتعلم باللغة الكورية في مركز النساء التي تعملن في المركز وبعض الطالبات. أن يعيش أبنائي وأن أعيش بأمان. أريدها أن تتعلم أن تعيش مع المجتمع الكوري. نحن نعيش في المنزل كعائلة سورية. لا يوجد يعني سوف تتعود على العادات السورية. أقدم لها الطعام السوري، تتكلم مع الأقرباء في الهاتف. بالنسبة لنا كوريا هي جميلة جدا، ونحن نحب أن نظل هنا، ولكن المشكلة الوحيدة هي ليس لنا مستقبل. ليس لنا أن نحصل على جواز سفر أو أن نحصل على إقامة دائمة. ليس لنا هذه الاحتياجات. But no problem. الحمد لله. 그래서 질문. 남편이 잘생겼어요? 보유나 잘생겼어요? 저기 보지 말고 얘기해주세요. 자우주고 아우서 버싱 아프다 제 남편이 남편 있어서 그렇게 말씀하시는 거 아니에요? لأنه موجود معك لذلك أنت تقول زوجك هكذا؟ لا 아닙니다.